حنا كلنا بقى فينا الحال بسبب داك الحدث او داك الدري اللي تقطعت ليه رجلو، دست عليه طوموبيل. ولكن هذا الشيء اللي كنشوف اليوم والبارح من التخريب ديال ممتلكات الدولة وديال الافراد، اكثر من 20 طوموبيل حرقوا، وداك الشيء واقع اليوم حنا ضده. حنا المغاربة بغينا تحسن الاوضاع ديال الصحة والتعليم ونحاربوا الفساد سلميا، وحنا ضد المخربين، ضد المخربين. الله الوطن الملك. تحت. حنا ضد المخربين. هادشي اللي شفت في هاد الفيديو راه كيخلع الانسان، ماشي يخرج على السيطرة ويبغي يبين، يبغي يخرج داك الحقد اللي فيه. شنو داروا لكم الطوموبيلات ديالنا؟ شنو داروا لكم الابناك اللي كيتحرقوا؟ شنو اللي داروا لكم؟ يعني ماشي هذه هي طريقه الاحتجاج، وماشي هذه هي الطريقة اللي دعمنا، وماشي هذه هي الطريقة اللي درت عليها الفيديو البارح. داكشي علاش قررت ندير فيديو اليوم باش نوضح التوجه ديالي. حنا سلميين، بغينا التغيير سلميا. كلنا عانينا من مشاكل ديال الصحة ومن السبيطارات، وكما كتشوفوا التعليم وصل للحضيض، الفساد موجود. هادشي اللي بغينا نحاربوه ولكن سلميا. حنا ضد هاد التخريب اللي كاين، وحنا ضد الاوباش كما قال حسن الثاني.